هي اقصر مسافة ما بين المروك وما بين اسبانيا 14 كيلومتر، هذه في المياه في البحر الابيض المتوسط. قلت انا هادو كيش حفروا نفق في البحر. عاود جاتني في راسي القصة تاع سيدنا موسى مع فرعون لما انشق البحر لسيدنا موسى. عاود قلت لا، المعجزات كملوا وقت الرسل والانبياء. بقيت مخلوع، قلت كيش المراركه هادو مجرد بارونات، قلت محمد السادس يشق البحر كاع، كيش حفر هاد النفق في وسط البحر؟ وانا راني ناسي باللي العالم كاع يسال في المروك، هما حافرين غير في بلادهم. Imaginez واحد مستعمرك ويزيد يشوه لك الصورة نتاعك، يزيد يشوه لك الصورة نتاعك في بلادك ويديرك طوط في الحيوط قدام العالم. ها هو الله يوكلنا غير الحلال. باش تقولني نكذب عليك ولا انا jamais كذبت. انا كذبت deux fois mais كنت صغير، نسيت خطره كتاب تاع التاريخ ما جبتهاش، كذبت على المعلم. وخطره قلت له نمشي للمرحاض باش نمشي نشم الكول ورا فيديو. خلاص مار خالي ورا الفيديو. المصداقية هنايا، مصداقية. شو كي الفيران كلاهم الجوع، كلاهم الجوع، الغاز ما كانش، المازوت غالي وما كانش، ولا حفروا. Sí, aquí hay المسيطة المسيطة المسيطة. المسيطة يا جدك، البنسة يا جدك، البنسة. تمتع مواطن، تمتع قردة البابون. ها كيف، ها الكوليات، ها الكوليات، ها البولينة، ها الطبيصلة، ها البولينة، ها الطبيصلة، ها الغلية والصابونة والقناطر المقنطرة من القنب الهندي، ها البودرة. نكتفي بهذا القدر من التبهديل. نعاود نردو الخريطة، أنا قلعت الخريطة غير باش تشوفوا الفيديو. نكتفي بهذا القدر من التبهديل. المروكي باش وصفوه بقرد البابوني ولا ما غلطوا؟ نتايا باش تكونك راجل وتقلع غير الكوردة أرضك، تقلع غير الكوردة هذه وراها أين هي؟ مزين نهار اليوم صحة عيدكم. كوردة راه في الهاتف الثاني، دوك نجبدها ماشي مشكل. أين أنت يا أيتها الكوردة؟ كوردة تقلعها وتفوت الزطلة نتاعك في خاطرك، بصح أنت رخيص. كوردة ما قادرش تقلعها وقادر تحفر نفق. هذاك اللي حفرت نفق كنت تتشجع، والجيش هذاك اللي راك دايرة location تسربي فيه في الشرق الأوسط وفي تل أبيب يموت جيفة، يموت بعدا يضحي على بلاده، يقلع هذيك الكوردة وخدم الزطلة نتاعك في خاطرك. ما انايا مرضت، انا من البارح وانا نخمم اسبانيا تكتشف نفق تحت الارض، وانا راني نشوف باللي كاين بحر الابيض المتوسط ما بين اسبانيا وما بين المروك. انا قلت كيش الملك هذا حفر نفق في وسط البحر. عاود جاتني في راسي القصة تاع سيدنا موسى مع فرعون لما انشق البحر لسيدنا موسى. عاود قلت هذيك معجزه، معجزه، هذوك المعجزات كملوا وقت الانبياء والرسل. تلفت لي وانا ناسي باللي المروك ارض المجموعه، العالم قاع يسال فيها. ناسي باللي المروك، انت اللي راك تكتب لي الجماجم. يا ودي لو كان عندك جماجم ما تحفرش الانفاق. لو كان عندك جماجم لو كان قلعوا لك الكورده. هذه هي القواده، ما عندكش جماجم قودان. لو كان عندك جماجم لو كان قلعوا لك الكورده. ها الناس اللي عندها الجماجم، ما عندنا لا كوردات لا والو. المروكي قرد البابون يروج على انه المتحف اللي في باريس. روج تحياتنا لك الجيريا، شكرا. يروج على اساس انه المتحف اللي في باريس فيه غير الجماجم تاع الجزائريين، زعما ما فيش جماجم هاك وهاك. بصح علاش insister على الجماجم تاع الجزائريين؟ لانه الجماجم الوحيدة اللي محطوطة عن جداره واستحقاق في المتحف، اما الجماجم الاخرى محطوطة تما غير من باب الرخص والذل واكس ليبان، من باب الرخص والذل واكس ليبان. ونزيد لك معلومة اخرى، اذا عندك جماجم تاع جدودي في المروك نطفي ال live دروك. اما نتايا كقرد بابوني عندي الجماجم تاع خوتك وبني عمك هنا في الجزائر، وخير مثال ثلاثة اللي قتلناهم لك في بشار الشهر اللي فات، عندها بالك 2 mois، قتلنا لك ثلاثة في بشار بهم بمصاصيطهم بما عطاهم الله. وبلا ما ننساو هادو زوج موالين جاسكي، زوج صحاب جاسكي، هادو خمسة. بلا ما نزيد نتفكر لأنه مشي الموضوع تاعي، هادي غير كي تبغيو تجبدوا على الشهداء ولا نفكرك. على بالي بلي كاين كنيسة في بورتغال وكاين جماجم في الصحراء، ولكن ماشي في بلادي. انا نتكلم بالانجازات نتاعي. انا كي نقول لك شنقريحه يا جدك، انا ما نقولكش حاجة واحدة اخرى يا جدك. انت راك تتكلم لي بحاجة بيني بين فرنسا، راك تتكلم معايا بحاجة ما بيني وبين فرنسا، اما انا راني نتكلم بانجاز ما بيني وبينك. الجماجم نتاعك راهم عندي، ومشي غير الجمجمه، ماشي غير ال carburateur ولا ال culasse ولا كاش حاجه، بالجمجمه بيديه بجميع الاطراف هنايا في الجزائر، و même pas ما تقدرش تطالب به، ومشي شهيد، مهرب. ولو كان جات عندك جماجم لو كان قلعوا لك الكورده الزرقاء بلا ما تحفر انفاق، بلا ما تحفر انفاق. لو كان راك تفوت الزطله نتاعك من تطوان لمليليا، من تطوان لمليليا تفوتها بالحمير بوسيلة النقل اللي عندك في المروك. لو كان راك تفوتها بالحمير، لو كان راك تفوتها للسبته بلا ما تفوت على الجمارك الاسبانيه، بلا ما تمشي تحفر الانفاق تحت الارض. علاش انت يا ام الاربعة والاربعون ولا خنفوس؟ قول مدلول فوق الارض ومدلول تحت الارض. هبلت انا البارح، قلت انا يا كيفاش الملك هبل السادس صاحب الجنابة اقدر يحفر نفق في وسط البحر؟ انا عندي وعند بالي كاين ما بين الحدود ما بين اسبانيا والمروك البحر الابيض المتوسط، وانا راني ناسي باللي المروك ارض المجموعه، العالم قاع يسال فيها. ناسي تبهديل. وزايد اسبانيا خارجه مسخاتك في الصحف، اسبانيا السلطات الاسبانية تكتشف نفق وتحتجز كمية معتبره من السموم والمخدرات. هاد الصوالح راهم يتمركاو. علاش راهم يماركيوهم عليك؟ باش اي واحد يبغي يبول عليك يجبد لك السوابق العدليه نتاعك. شغل راهم يوسخوا لك ال casier نتاعك. المروك كي تبغي اسبانيا تبول عليك تجبد لك ال casier، السوابق العدليه، كيما راها دير الجزائر. بكري كنا مطفيين الضوء، بصح دروك يفوت بكارو زطله. المروكي يغلط يفوت ب joint، joint كارو زطله يفوت به شاعله. سمعت شنقريحه شا قال لك؟ ما ترحمش، ما ترحمش، قال له باش نعمروا لك ال carnet، لانه حاليا ما بقاش قانون الدولي والامم المتحدة والجمعيات وجمعية حقوق الطفل، دروك راه قانون الغابه، القوي ياكل الضعيف. نهار اللي تغلط تبغي بال S 400 كاين ال S 400، تبغي بالقانون كاين القانون، يجبدوا لك السوابق العدليه، يجبدوا لك السوابق العدليه نتاعك. سارة سرور ربي يحفظك. ابراهيم تحياتنا ليك. وبالمناسبة راك تشوف فيها هنايا فرونس 24، هادو اللي بيناتكم اكس ليبان وبيناتكم، باش ما تقوليش شروق تيفي ولا تدخلها في الحرب الإعلامية ولا كذا، لا، هذه فرونس 24 صحابكم ماكرون، ماكرون اللي عنده المفاتيح نتاع البرلمان المروكي ويجي يخطب الوقت اللي يبغي، ملكوه البرلمان به بالشعب تاعه، كل شيء بالمروك، كل شيء نتاع ماكرون بحكم اتفاقية اكس ليبان، بحكم اتفاقية اكس ليبان. شو المروك كيش تتلاعب، فرنسا كيش تتلاعب بالمروك نهار اللي يكونوا المعزة سارحة يقولوا لهم الصحراء مغربية، ولكن في المراسم والامورات هادو تاع الحاجة الرسمية يديروا لهم الخريطة نتاع القمجة تاع رضا الطلياني. تعقلوا لها خوتي، جوزيفين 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 ودرتي فيا la connexion باطل واليوتيوب كاين الذهب وسماحة والزاهي الغاشي. رضا الطالياني كان قعدت غي في بلادي كنت نصوفي l'honneur، واش داني نتبع ماكرون حتى وليت marche arrière، واش داني نتبع انايا اكس ليبان الرومية الرومية وما درتي فيه.